السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلبي؟ هذا ردي على التعليقات السلبية والمهايطة واللي ناس تسوي ملصقات مال الضحك. فانا حبيت اقول لكم شغله، انتم تبقون عائلتي الصغيرونه وانا احبكم وانتم متابعين، وانا مو قصدي احكي عليكم ولو اطلع تعليقاتكم واغلط عليكم. انا جاي انزل على المشاهير وعندي شغلات يعني انزل بيها المحتوى حلو، ترى محتواي هادف ما بي شيء مثلا يزعل. انت من تقول لي تعال room وسوي ملصقات مال ضحك وتستهزئ بيه، انا اول شيء انا احبك وانت متابع لي وانا احترمك وقدرك وهذا اسمع رايك، بس المفروض انت ما تحكي هذا الحكي، سوي ملصقات مال ضحك وقل لي تعال room. انتم البنات قولوا لي ترى متخبرين هاي الفترة كلش علي، يعني حسرة علي انزل لي فيديو لو ما القى ملصقات مال ضحك، يعني ليش زحمة؟ علق تعليق حلو ايجابي، اشمح اذا تكتب لي استمر، اشمح اذا تكتب لي تعليق حلو. انت عراقي وانا عراقي، شنو الفرق اللي بيناتنا يا حبيبي؟ اذا ما عاجبك الغي متابعتي، ليش انت تتعب نفسك؟ ها وشايفني مثلا عود عبالك انا ما ارد عليك، طبعا ما ارد عليك، بس هذا الفيديو حبيت ارد عليكم انتم اللي تعليقاتكم سلبية. تحياتي.